رئيس جامعة محمد الأول عبد العزيز صدوق المحترم، السيد الدكتور والأستاذ والباحث حموتي بالخير بكلية العلوم المحترم، الأخ الزميل محسن قضاة عن صحافة بوابة المغرب الشرقي، السادة الأساتذة الكرام، الإخوة والأخوات الطلبة. أولا سعيد جدا كطالب باحث بجامعة محمد الأول أن أحضر هذا التكريم عن شرف الأستاذ والباحث حموتي بالخير. وقبل أن أخوض في الحديث عن دور إسهامات الأستاذ الدكتور، لا بد أن أنوه بالأبواب المفتوحة من قبل السيد رئيس جامعة محمد الأول، وهنا لا تسعني إلا أقدم الشكر الجزيل إلى السيد رئيس جامعة محمد الأول عن هذا الاهتمام الجاد للأساتذة بجامعة محمد الأول، للسيد الرئيس على كل ما بذله من مجهودات في سبيل الاهتمام بالبحث العلمي، وكذا تكريم مختلف الكفاءات من أساتذة وطلبة وأطر جامعة محمد الأول. أولا أريد أن أعبر عن سعادتي وكذلك فخر بالحضور لهذا اللقاء اللي كان أعتبره بالنسبة لي حفل. بطبيعة الحال قبل ما نقول بعض الكلمات اللي كيفما كانت لا تفي حق زميلي وأخي الأستاذ الحموتي، أريد أن أرحب بزملائي الأساتذة الجامعيين سواء ضيوفنا من جامعات أخرى كقاضي عياض وسيدي محمد عبد الله، وكذلك أريد أن أرحب بزملائي الأساتذة بجامعة محمد الأول، وكذا الشخصيات الفاعلة في الجهة الشرقية، مع ميزة خاصة الأخوات والإخوة الصحفيين اللي كما كتخفاو يعني لا يخفى عليكم الدور الأساسي اللي كتلعبوا الصحافة بجميع الأنواع ديالها في دعم الأنشطة الجامعية، سواء أنشطة التكوين أو البحث العلمي، مجالات مصاحبة المجتمع. أريد كذلك أن أتمنى لكم سنة سعيدة من استقرار ومن أمن ومن آفاق واعدة الجامعة، وكذلك بجميع الضيوف الكرام. بطبيعة الحال المغرب السي بالخير هو نموذج اللي احنا كنفتخروا به في الجامعة ديالنا في إطار يعني التكريم اللي كان دار كذلك نفس اليوم الأستاذ تويجري المدير ديال السيسكو. بطبيعة الحال السي بالخير بغض النظر عن التميز ديالو والتألق ديالو والإشاعة ديالو العلمي، هو كذلك أنا كنحيي فيه التواضع، كنحيي فيه كذلك الأخلاق العالية، وبالخصوص يعني بالنسبة لبعض الأشخاص اللي ربما ما كيعرفوش السي بالخير، كتعرفوا على أنه عالم كذلك متميز في مجالات أخرى كمجال الفقه، وهذا يعني قليل فاش كتكون الشخصية اللي كتقدر تجمع مجال معقد كالكيمياء. لما ندخل في التفاصيل يعني العلمية انتم كتعرفوا على انه كاين بطبيعة الحال مجال الفقه ومجال يعني اخلاقي اللي كيستمد من الحضارة ديالنا العميقة. أبعاد أخرى كمسألة اللي كتخص كذلك إعلاميات، التواصل، وبطبيعة الحال بلا ما ننسى يعني التواضع، لأن تنقولوا كما كنقولوا بالعامية، يمكن ما غاديش
نسال الكلمات بالعربيه الفصحى تنقولوا من تواضع لله رفع. يعني الحمد لله اساتذه كثر وغنجي ان شاء الله حتى اخرى على اننا على الاقل في الجامعه الوطنيه. اذا كتبعوا في بعض المواقع الاعلاميه راح بدينا في واحد العمليه ديال النشر يعني ما عندوش علاقه بالوقت لو طون، لان التكنولوجيات الحديثه بين في قريه صغيره. بطبيعه الحال انا كنبغي نهني السي بخير اولا على على فهمت كنظن على اختيار المحل، لان كنعرفوا هو شاب على في التصرف ديالو وانسان هادي. حتى الاتزان يعني مهم لانه العالم كذلك التوازن كذلك في اختيارات الحياه، وكذلك الشعر ديالها كيتطور من حسن الى احسن. طبعا الحال هذه بعض الكلمات يعني مرتجله يعني نابعه من احساسي والتقدير ديالي يعني الصديق الاستاذ الحنوتي، لانني كنعرفو عن قرب، بس كنقول له فيما دوز في البولوار يعني دوزو معايا قهوه. فالصراحة نتمنى على أن السي بالخير يعني يكون أعتذر كنتمنى على انه يكون نموذج بالخصوص للطلبه. نحن كنتعرفوا هذه الوجوه اللي كتشوفوا كلها اساتذه يعني شقينا عطينا حياتنا هنا في التعليم العالي. واحد المجموعه من الزملاء ديالي واحد الاغلبيه كثيره عندها اكثر من 30 سنه في التعليم العالي. وحنا ملي كنشوفوا بخصوص الطلبه ديالنا بخصوص الشباب، لان الشباب هو اللي غادي يضمن الاستمراريه. بطبيعه الحال ملي كنشوفوا على ان الشباب ديالنا غادي في الاتجاه الصحيح، كنا كنقولوا في وسمحوا لي لان كما كنقولوا بالعاميه كنقولوا على ان الحمد لله كنقولوا بان نكونوا مطمئنين، وهذه الكلمه اللي كنقلب عليها، مطمئنين على المستقبل ديال بلادنا، لان الحضاره ديالنا هي حضاره ثقيله وعميقه عندها ابعاد كبيره في التاريخ، ما خصناش نستهتروا بها. خاص ناخذ نماذج، هناك نماذج كثيره بطبيعه الحال اللي كتشرف الحضاره ديالنا، وكذلك نماذج حيه نسيب الخير من هذا النوع، لاننا كنأكد على الابعاد الشخصيه الشخص، وهو انه من شيء العلم، لانه نقدر نكون عالم متمكن ولكن بدون اخلاق، وانسان اللي كيكون من هذا النوع تقريبا بحال ما عندوش العلم، لان حتى العالم اذا كان عنده العلم
وما كيعطيهش الاخرين، راه في الدين ديالنا يعني تقريبا جرم، لانه من المفروض على ان العلم كنعطيه للبشر، وبطبيعه الحال من المفروض كذلك على اننا نحترموا الهويه ديالنا، لان الهويه ديالنا، علاش انا هضرت على الشق ديال الشخصيه ديال من ناحيه الاخلاق ومن ناحيه التشبث بالدين ديالنا، التشبث بالتقاليد ديالنا، لان كنعتبرها اساسيه. وحنا بطبيعه الحال الخصوصيه ديال جامعه محمد الاول بالخصوص، وعندنا واحد المجموعه كبيره وكنعتزوا بها من الزملاء اساتذه من هذا النوع، فنبغي انا انه الكلمات ديالي تكون كلمات ديال الفرح، ماشي كلمات لان فيها احساس بالفخر واحساس بالاعتزاز على انه حتى الاختيار كان في محل. الحقيقه من الفهم ديالي من كذلك التقدير ديالي اختيار غير صحيح، لان ملي كنختاروا شخصيات علميه، نختاروا شخصيات ذات ابعاد غاديين في الاتجاه الصحيح، ولكن اذا قدر الله بدينا اختيار حفظه الله السيد عميد كلية العلوم، السيد مدير موقع بوابة المغرب الشرقي، السيد عضو المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي، السيد ممثل جمعية الطلبة الباحثين، السادة الأساتذة المحترمين، السيدات والسادة الطلبة الباحثين، السادة ممثلي الصحافة الوطنية، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتقدم لكم جميعا بخالص الشكر والامتنان على حضوركم وتلبية الدعوة، شاكرا لموقع بوابة المغرب الشرقي الذي مقره بركان على إدراجها لاسمي بين لائحة المصوت عليهم لهذه السنة، وأشكر كذلك الذين وضعوا في ثقتهم، وأشكر كذلك السيد رئيس جامعة محمد الأول لتفضله بترأس هذه الجلسة وعلى دعمه الغير المحدود وعلى الكلمة الطيبة في حقي وحق أطر جامعة محمد الأول. كما أشكر جميع الأساتذة والباحثين الذين كان لهم الشرف وكان لي أيضا الشرف، كان لهم الشرف أن أتتلمذ عليهم من خلال مساري التعليمي، والشرف لي ولهم والذين عملت بينهم، وهذا التتويج وغيره من المكرمات فهو منهم وإليه. أعتز بهذا اليوم لأنه يمثل ذاكرة عزيزة غالية على جميع المغاربة، فهو يوم تقديم عريضة أو وثيقة الاستقلال. فرحم الله شهداء الأمة وعلى رأسهم الملك محمد الخامس طيب الله ثراه. وهو يوم كذلك من أيام شهر مولد الحبيب صلى الله عليه وسلم الذي يحتفي به المغاربة منذ قرون، وهو يوم غيث بعد صلاة استسقاء قام بها أهل هذا البلد الآمن زاده الله أمنا وأمانا، وبارك في ملكنا مولانا محمد السادس حفظه الله وأيده، وبارك في ولي عهده وباقي الشعب المغربي. كما نتمنى من الله عز وجل أن يمدنا بالعون والتوفيق حتى نسير في هذا الطريق
طريق العلم القائل فيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: يوم القيامة يوزن مداد العلماء بدم الشهداء. وهذا التكريم فهو تتويج لمسار عمر. الحمد لله أنا أستاذ مساعد منذ 85، يعني أنا قريب نوصل 30 سنة. نتمنى باش الله يطول العمر ديالنا باش نكونوا في خدمة العلم ونكونوا في خدمة الطلبة الباحثين، ونتمنى باش يطول العمر ديالنا باش هذه الجريدة المجلة العالمية ديال Journal of Materials and Environmental Science تدخل إن شاء الله في إيزي. هذا العام راه ما زادوناش يعني في هذه القائمة ديال إيزي، ونتمنى باش تكتمل الفرحة باش أننا نكونوا في إيزي، باش يكون عندنا فاكتور إمباكت إن شاء الله، ونكونوا متميزين. كما دابا الآن عندنا جوج ديال الإمباكت فاكتور من قبل واحد جوج ديال المؤسسات عالمية كاينة في الهند، ولكن الإمباكت فاكتور المعتمد هو ديال إيزي اللي كاين في بريطانيا. نتمنى باش الله سبحانه وتعالى يعطينا القوة ويعطينا القبول، لأن القبول شيء مهم. كما نتمنى باش نكونوا بحال ما فعلت الرجاء ديما رجاء. فالمقابلة ديال الرجاء لا شك أنها حركت ماشي الملايين في المغرب بل حتى خارج المغرب. ونتمنى باش أن الطلبة ديالنا اللي راه كيسمعوا فيا الآن ان كليك يوصل لك الارتيكل قدامك هكا سبحان الله يربح. في الوقت اللي حنا كنا كنتكرفسوا في كيميكال ابستراكت الفوليوم المغرب تحت القياده الرشيده ديال الملك الشاب الباني المغرب الجديد محمد السادس الله يحفظه. نتمنى التوفيق للجميع، وفي الأخير تقبلوا مني جميعا كل عبارات الحب والتقدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سيدي رئيس جامعة محمد الأول، السيدات والسادة، اسمحوا لي في البداية أن أتقدم بالشكر الجزيل إلى رئيس جامعة محمد الأول الدكتور عبد العزيز صادوق على استقباله لنا في رحاب الجامعة، وأشكركم سيدي الرئيس على قبولكم التنسيق مع بوابة المغرب الشرقي في إحياء هذا الحفل. أشكر كذلك الأستاذ الباحث الدكتور بالخير حموتي، وأهنئه بالمناسبة بفوزه بلقب أفضل شخصية سنة 2013 بالجهة الشرقية. أشكر كذلك الطالب الباحث سيد فواز الجفاني الذي عمل على التنسيق بين بوابة المغرب الشرقي والأستاذ دكتور حموتي من جهة، وبين بوابة المغرب الشرقي ورئاسة الجامعة من جهة أخرى. أشكر هيئات والمنابر الإعلامية الحاضرة. أشكر الحضور الكريم. سيدي الرئيس، السيدات والسادة، عن باقي المواقع المنطقة ولا عن باقي الصحف الورقية المحلية أو الجهوية، بل هو إضافة نوعية إليها بعضها يكمل الآخر، والجمع بين هذه المنابر يؤدي إلى نفس الهدف. فيما يخص طاقم البوابة فهو يتكون حاليا من 3 أفراد: عبد ربي المحسن قداد مهندس تخصص إعلاميات، محمد أشرف تجمود مهندس دولة في الإعلاميات، عبد الكريم عزاوي تقني متخصص في ميدان التصوير والكاميرا. سيدي الرئيس، السيدات والسادة، يشرفنا كثيرا ونحن في رحاب جامعة محمد الأول المحترمة في حفل تسليم شهادة أفضل شخصية سنة 2013 بالجهة الشرقية، والتي فاز بها الأستاذ الباحث حموتي بالخير خلال استطلاع للرأي ضم 14 اسما من الأسماء والوجوه البارزة والمعروفة في مختلف التخصصات بالجهة الشرقية، منها الحقوقية، السياسية، الثقافية، العلمية، الدينية، الرياضية وغيرها. وأشرفت عليه بوابة المغرب الشرقي بمساندة كل من جريدة لوريونتال الورقية، جمعية لوريونتال للصحافة والإعلام بوجدة، جمعية بني زناسن للصحافة والإعلام ببركان،
ومعهد KMV للإعلام السمعي البصري والصحافة بوجدان، والذين أشكرهم بالمناسبة. سيدي الرئيس، السيدات والسادة، فوز الأستاذ حموتي بالخير بهذا الاستطلاع للرأي ب 932 صوت، والذي شارك فيه حوالي 3271 زائر للموقع، هو فوز جامعة محمد الأول ككل، وهو أيضا فوز البحث العلمي بجامعة محمد الأول، الجامعة التي أصبح يضرب لها المثل على الصعيد الوطني والعربي. وخير دليل على ذلك هو فوز الأستاذ حموتي بجائزة الكيمياء على مستوى العربي. خصوصا في عهدكم سيدي الرئيس أصبحت جامعة محمد الأول يضرب لها المثل على الصعيد الوطني، كيف لا وصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله بذاته وشخصه زار جامعتكم المحترمة للمرة الخامسة في عهدكم، وهذه سابقة في الجامعات المغربية. سيدي الرئيس، السيدات والسادة، فوز الأستاذ حموتي بالخير بالنسبة لنا كبوابة المغرب الشرقي إن دل على شيء فإنما يدل على أن الطبقة المثقفة أو الطبقة المهتمة بالميدان العلمي تمثل غالبية زوار بوابة المغرب الشرقي، وهذا شرف لنا نعتز به ونفتخر به، لكن هو أيضا تكليف لكي نكون في مستوى تطلعات زوارنا الكرام، وسنأخذ هذا بعين الاعتبار من أجل تحسين منشوراتنا من مواضيع أخبار ومقالات. ومن هذا المنبر تبقى بوابة المغرب الشرقي رهن إشارة جامعة محمد الأول. سيدي الرئيس، سيدات السادة، ختاما أتمنى لكم سيدي الرئيس مسيرة موفقة لقيادة جامعة محمد الأول نحو النجاح ونحو غد أفضل، وأتمنى كذلك للأستاذ بالخير حموتي التوفيق والسداد، وأسأل الله العلي القدير أن يوفقنا إلى ما فيه خير البلاد والعباد. آمين آمين، والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أول حاجة كنشكروا بوابة المغرب الشرقي على هذا الإنجاز التاريخي، أننا كنكرموا أستاذ عظيم مثل أستاذ حموتي بالخير. هو عبارة عن عالم فاز بجائزة الكيمياء وتنافس مع مجموعة من الشخصيات الكبيرة الوازنة في المنطقة الشرقية سواء في المجال الديني أو المجال السياسي، وبالتالي هذا دليل على فوز العلم أمام مجموعة من الشخصيات. وكنشكروه على الجزيل أنه شرف جامعة محمد الأول باعتباري كطالب باحث، لأنه شرف كبير أننا نشوفوا شخصية مثل هذه الشخصية في هذا الحفل. وكنشكركم جزيل الشكر أستاذ. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بداية باسم طلبة كيمياء ماستر كيمياء الماء بكلية العلوم وجدة، صراحة الأستاذ حموتي بالخير أكثر من أنه يستحق التكريم ديالو، لأن فعلا شخصية جمعت ما العلم والدين، وأكثر من ذلك تواضعه، وهذا ظاهر في علاقتنا معه كطلبة، لأنني أنا طالبة عنده في القسم. مجموعة ديال التصرفات اللي ما كنقدوش نلقاوها مع أساتذة آخرين، هو متميز بشكل كبير. يعني أنا كنظن هذا التكريم عاد تقصير في حقه، يعني يستحق ما أكثر. وكنشكر بطبيعة الحال بوابة المغرب الشرقي، لأنها استطاعت أن أول مرة أننا كما نقولوا نميز واحد الشخصية على باقي الشخصيات. شكرا. بالنسبة للشخصية ديال الأستاذ ديالنا بالخير حموتي، هو شخصية اللي عطاتنا واحد الباسيس ديال الأمل باش حنايا نمشي ونبحثوا ونشوف الطريق ديالو. واش الصراحة شخصية اللي كتستاهل باش تدي اللقب ديال احسن شخصيه ديال الجهه الشرقيه بالنسبه لسنه 2013. ونتمنوا اننا حتى حنايا كطلبه باحثين اللي عاد طالعين في الصعيد ديال البحث العلمي وفي الطريق ديالو نتبعوا الطريق ديالو والشومه ديالو ونحقوا اللي حقه. في البدايه اشكر بوابه المغرب الشرقي على تكرمها بادراج اسمي ضمن اللائحه المصوت عنها، واشكر كل من وضع ثقته في وصوت عليه. وهذا التصويت يعد بمثابة رجاء ورد الاعتبار للبحث العلمي داخل الجهة الشرقية وداخل المنظومة التربوية عندنا بالمملكة المغربية. الحمد لله وفقني الله لنيل الجائزة العالمية إلسيفر كأول باحث على الصعيد المملكة الذي يملك أكبر عدد من المقالات العلمية المتخصصة. الحمد لله الآن أنا أقترب حوالي 450 مقال علمي مصنف
و8 براءة اختراع مسجلة بالمغرب، وكتبت أو ساهمت في كتابة 5 كتب على الصعيد العالمي، وأطرت أكثر من 50 أطروحة الدكتوراه على الصعيد الوطني. ونلت كذلك في هذه السنة الماضية بأبريل في رأس الخيمة بالجائزة العربية للكيمياء، وأدير مجلة علمية متخصصة، مجلة علوم المواد والبيئة، منذ 5 سنوات. الحمد لله هي مفهرسة ومصنفة ضمن المجلات العالمية، مع العلم أن المغرب بفضائه الواسع يملك فقط مجلتين مصنفتين، مجلة جامعة محمد الأول، والمجلة الثانية هي مجلة الفيزيكال كيميكال نيوز التي يرأسها الأستاذ المقتدر الفاضل عبد المجيد بن لفحل من جامعة الجديدة. وأشكركم شكرا جزيلا على تكرمكم في هذا اليوم الذي يعد ذاكرة مغربية، الذي هو 11 يناير، اللي هي ذكرى تقديم عريضة الاستقلال أو وثيقة الاستقلال التي وقع عليها رعيل من هذه الأمة المباركة بقيادة الملك الراحل محمد الخامس رحمة الله عليه. ونسأل الله سبحانه وتعالى أننا في شهر المولد أن تولد أمتنا من جديد، وأن يكون أبناؤها في المستوى اللائق الذي يحبه الله ورسوله ويطمح إليه ملك البلاد الشاب سيدنا محمد السادس حفظه الله وبارك فيه وبارك في ولي عهده وبارك في الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا تنبغي نهني بوابة المغرب الشرقي على هذه المبادرة الطيبة، وكنبغي كذلك نهني زميلي وأخي الأستاذ بالخير الحموتي، لأنه أستاذ كتعتز به الجامعة المغربية بصفة عامة وجامعة محمد الأول لعدة اعتبارات. أولا كباحث من العيار الثقيل اللي بين على كفاءات وإشعاع مهم بخصوص في مجال الكيمياء، وكذلك لأنه شخصية الجميع يكون لها الاحترام والتقدير، ذات عدة أبعاد منها البعد الأخلاقي وحسن الخلق، وكذلك تمكن كذلك من بعض المجالات كالمجال الفقه و يعني التواصل إلى آخره، زيادة على كذلك النشاط المهم اللي كيقوم به من أجل يعني نشر الأبحاث العلمية، المجلة العلمية في ميدان الكيمياء والبيئة. وبطبيعة الحال احنا بالنسبة لنا احنا سعادة وفخر بالنسبة لجامعة محمد الأول، زميل أستاذ باحث. أنا كنعرف على أن الجامعة ديالنا فيها كنوز كثيرة مثل السي بالخير، ونتمنى كذلك على أنهم كذلك يأخذوا الحظ ديالهم في المستقبل. وكنعتبروا على أن شخصية من هذا النوع ملي كيكون كتحظى بالثقة ديال المتتبعين ديال الموقع مثل الموقع ديالكم وكيختاروا شخصية علمية، هذا واحد الإشارة مهمة بالنسبة للمجالات الأساسية اللي غادي تطور بلادنا، وكذلك كقدوة للشباب، لأنه احنا محتاجين الشخصيات اللي كتعطي واحد الأمل وكتعطي واحد المثال بالنسبة للشباب ديالنا والشابات باش يمشيو في هذا الاتجاه ديال العمل الجاد، ديال المثابرة، ديال كذلك التحلي بالأخلاق ديال الدين ديالنا السميح، وكذلك المواطنة والحرص على التطور ديال بلادنا. وهذا الشيء كله بطبيعة الحال راه تيبغي الجدية وتيبغي المعقول. وكذلك كنبغي نهني مرة أخرى الموقع ديالكم، نتمنى لكم إن شاء الله السنة ديال 2014 تكون كلها الحمد لله تكون تألق ومزيد من التألق. وكذلك بالمناسبة ديال يعني العيد المولد النبوي ديال سيدنا ديال الوليد ديالنا
صلى الله عليه وسلم. بطبيعة الحال بهذه المناسبة كذلك باش نهني سيدنا على هذه المناسبة، وكذلك نشكروه جزيل الشكر على العناية الخاصة اللي يعني بالعلماء بصفة عامة والجهة الشرقية بجهة خاصة، وكذلك بطبيعة الحال حنا كيكون لنا حظ من هذه العناية المستمرة بالنسبة لجامعة معهد. شكرا.